كل بيزنس ناجح عنده طريقة كلام واحدة وثابتة، سواء كان البوست بيكتبه هو أو موظف أو AI. وده اسمه البراند فويس، وده تقدر تبنيه مع نفسك ومع مع اتجاه البراند بتاعك. يعني ببساطة جدا، لو حد قرا بوستين ليك من البيزنس بتاعك من غير ما يشوفك ولا يعرفك، لازم يتأكد إن السياق واحد، ولازم يتأكد إن البراند ده بيتكلم بصوت واحد. لو الإجابة بتاعتك لأ، وإن البوستين مش بيكملوا بعض، يبقى أنت مالكش دعوة بالبراند فويس. لازم يكون الكلام بتاعك منمق مش عشوائي. الخطوة الأولى تعمل كده، أول حاجة خش على شات جي بي تي، اكتب وزن البيزنس بتاعك وجمهورك المستهدف. على سبيل المثال اكتب بيزنسي ما بين قوسين، اكتب وصف البيزنس بتاعك. جمهوري برضه ما بين قوسين، اكتب وصف الجمهور بتاعك. واقترح 3 أوصاف لطريقة كلام مناسبة. مثلا البيزنس بتاعي طريقة كلامه ودودة، عفوية، محترف، واثق، هادي، مرح، وخلافه. الخطوة التانية اللي هتعملها، اختار الوصف اللي بيعبر عنك أكتر، وقول الأداة دي إنها تثبته معاك. بمعنى إن أنت لازم تكتب السياق بتاعك وفي نفس الوقت تفضل محافظ عليه طول الرتم. اكتب دليل مختصر لطريقة الكلام دي، بيشمل كلمات بنستخدمها كل يوم، كلمات نتجنبها برضو اللي من الكلمات اللي احنا بنستخدمها كل يوم. وطول الجمل المناسبة بتاعتك. الخطوة التالتة، جرب الدليل ده على بوست قديم عشان تتأكد إنه شغال. عيد كتابة البوست ده بطريقة الكلام اللي اتفقنا عليها، البوست القديم بتاعك، وفي نفس الوقت كمل على نفس طريقة النسق بتاعك، ما تغيرهاش. يعني لازم يكون كل بوست بيسلم البوست اللي بعده وهكذا، علشان نقدر نبني حاجة اسمه البراند كونسيستنسي والبراند فويس. دلوقتي لو عندك دليل بسيط وحاول ان انت تناقشه، اكتب لنا في التعليقات. ولو انت جربت الطريقة دي بالفعل برضو اكتب لنا في التعليقات. واحفظ الفيديو ده عشان هتحتاجه تاني. بس كده، سلام.